عزيزي المشاهد، من سلسلة قصة وعبرة، نقدم لكم هذه القصة الصغيرة للاطفال. اتمنى أن تنال إعجابكم، وقبل ذلك صلوا على رسول الله الحبيب المصطفى. تقدم الأطفال نحو الباب، وبدأوا يتساءلون عن الأسرار التي قد تخفيها تلك المغارة الغامضة. في أحد الأيام، اكتشف مجموعة من الأطفال مغارة غامضة في الغابة، وكان لها باب يلمع كأنه مصنوع من الذهب. عندما انفتح الباب فجأة، انغمس الأطفال في عالم مليء بالضوء والسحر، ورأوا تمثالا قديما لشخص حكيم ينظر إليهم. ولا اللقاء مع الجزء الثاني من القصة لهؤلاء الأطفال، وماذا كانت نهاية اكتشافهم المغارة والرجل الحكيم. قبل أن تذهبوا، دعموا قناتنا بالإعجاب والاشتراك بالقناة والنقر على الجرس والمتابعة ليصلكم الجديد والمزيد.